السلام عليكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير ومهنيين. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، قولوا امين يا رب العالمين. ونرحب بالمشتركات الجدد اللي التحقوا بالقناة، ربي يخليكم ليا حبيباتي ونورتوني وربي ما يحرمني منكم. ما تنسوليش هذاك ال j'aime والكلمة الطيبة تخليوها لي في ال commentaire لتحت. ان شاء الله يا ربي ارزق كل وحده متمنيه، اللي متمنيه سكنه ان شاء الله يا ربي تجاها قريب خلاه، واللي متمنيه الذرية يا ربي يرزقها بالذريه الصالحة عاجلا غير اجل. والبنات الصبايا ان شاء الله كل وحده يا ربي يرزقها بالزوج الصالح اللي يستاهلها، قولوا امين. لعل وحده فينا تقول امين وتكون الدعوة تاعها مستجابة في هذه الايام المباركة. قبل ما نبداو الفيديو نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو المشتريات بسم الله. اول حاجة بديت الحوايج تاع ال nettoyage، شريت les gants دومكا باينين solides وملاح هكا باه نبداو نحكو وننظفو ب20,000. وديك الثانية المنظمة داك ال rose، تقدري تحطي فيها القراعي تاع الشامبوان ولا après و gel douche وهكا، ولا البشاكر تروليهم وتحطيهم فيهم، وتحطي قرعة تاع les essuie جافيل وال lavette، عندها متعددة الاستعمالات، تحطي فيها حتى جر هكا وتجيبيه بحداك وتغسلي ال cuisinière وهكا. هذيك ب15,000. وال sachet تاع الكريستو اللي ما نستغناوش عليه خاصة في تحضيرات رمضان، شريته 15,000، كنت قبل نشري فيه ب10,000. ودمك الأقماع دمك، شريتهم ب10,000، نعمر بيهم نشري جافيل و les essuie والسانيبون، نشريهم بالبادن ونعمرهم بعد في القراعي هكا باه يحكموا لي دار كبيرة. واحدة نخليها نعمر بها غير الزيت في القراعي، وواحدة نخليها للماء، ساعات نجيبوا بونبونات تاع الماء نعمرهم في القراعي هكا نخليها للماء spécial. لهنا البنات كنت نوري لكم في دوما les chiffons microfibre، الصفرة دي شريتها دركا ب20,000، والحمرة ديك عندي من العام اللي تعدى شريتها ب23,000 عام الاول، بصح لقيت فرق كبير ما بيناتهم مش كيف كيف. هادي اللي شريتها جديدة جاية رهيفة عليها، دا عام اللي فات، خشينة soie، pourtant عقبتها وغسلتها ياسر وكلش، خشينة وتشرب روعة. ودي البنات حاشاكم نشاف، اول مرة حنجربهم النوعية دي جاية كالبشكير. عندي شرشوبه وعندي le seau magique وعندي شرشوبه الاخرى، عندي زوز انواع تاع شرشوبه، ونحب كل مرة نجرب حاجة، نهار كامل نحك ونسيق ونفع ربي وما يبان والو، مع الولاد ما يبان والو فيه. هذيك النشافه شريتها ب30,000 ال rose، ودي الباليه ب35,000. شوفوا كيفاه رطبه تهبل، قلت نبدا بها الغبرة تاع les plafonds، ما عنديش تاع الغبرة ديك تاع الفوق، ومن بعد نكمل بها كلش. فعندي دوده البنات، ملي نخرج لازم نشري باليه، ما نخرجش جاب ربي ما نخرجش ياسر، كون جيت نخرج كل يوم ولا كل سمانه اي دار معمره ب les balais، اقسم بربي. عمبالكم ساعات ماما تولي تكركر فيا تخرج فيا من الحانوت، تقول يا بنتي واش ديري باها وعندك، نموت على les balais ونحكمها هكا في الحانوت هكا نولي نمس فيها هكا وتعجبني، surtout نشوفها رطبه وهكا. قولوا لي في les commentaires شكون كيفي عندها عفسه هكا لازم هكا كل ما تخرج تشري منها، même عندها ولا انا وحدي هكا. المهم ربي يهدي مخلق وخلاص. ودوما البنات في زوز هذوما يتعاملوا هكا في les joints هكا تاع في l'évier تاع الكوزينة ولا تاع salle de bain ولا تاع الطواليت، في زوز انواع. شريت الاولى ب20,000 وهذه الثانية ب40,000 جاية في ال doré. والله لدركا مازلت ما ركبتهم البنات، عندي مده من اللي شريتهم. وهذه الباسينه هكا عندها مده انا شريتها لي ماما ب35,000 je crois، 30 35,000. هادي انا نعمل فيها عجينه نخليها تخمر ولا نحضر زعما تتبيله تاع دجاج هكا ونخليها تبات فيها هكا تقفل مليح ما تخرج منها ريحه ما والو. البلاطو هذا ال rose شريته من بعد كي روحت ما عجبنيش، لقيته مطاشي هكا واعوج ب15,000 جاي بلاستيك. وهذه البنات ال corbeille كيف كيف عندي كيفها وزدت كملت هديه ب35,000. ودا ال moule تاع les madeleines، شريته ب45,000، قلت نعمل بيه les salés في رمضان باه يجوني كل قد بعضها. ودي شريته من عند اللي يبيعوا تاع الحلويات وهكا باه نعمل بيه التحليات، je crois 7000 ولا 14,000 حاجة كيما هكا. العكس راني تعكست لي والله ما فهمت حاجة كيما هكا البنات. ودي شريتها ب35,000 تاع العسل، العساله دي عييت معاهم عرفتش كيف تعمل، قولوا لي نتوما كيف تعمل، شوفوني ندور وندير وهي ما فيها من الدور، نركب هكا ندخل منها بقات تتخلخل وحدها ما فهمتش كيف تعمل. قولوا لي est-ce que تحط كيما هكا بركة ديكور بركة ولا ما فهمتش. راني ندور ونعاود وهي غير تتحط بركة je crois كيما هكا. نحطها مع الحلويات اللي تتعسل. صراحة في رمضان ما نعملش حلويات ياسر، بالك للعيد لحيانا ربي، لا كنا من الاحياء ان شاء الله نعمل بها. وجبت دوما ني شريت deux plateaux dorés en plastique. اول مرة نجربهم هذوما تاع البلاستيك. الصراحة البنات، الاول دا مسحته شوية هكا بطبه مبلوله بركة، بدا يتنحى ال doré شوية من فوق. عندهم ياسر من اللي شريتهم قعدوا مخبيين. نظن 17,000 الصغير و23,000 الكبير، في زوج جاوني 40,000 حاجة كيما هكا. وال toile cirée تاع الطابله تاع الكوزينة، نظن ما كانش عايله ما تشريهش قبل رمضان، حاجة اساسية دي. نظن حتى كون ما نشريو لا صحن لا كاس لا مغرف، toile cirée تاع رمضان لازم يكون واجد. هادي البنات المهمة تاع الزوج تاعي، هو اللي شراه. صراحة ما كنتش حابة هكا فيه les fruits وهكا، كنت حبيته شوية simple على هكا، mais والله ما نخليها له في خاطره غير نفرشو. وكيف جربناها صح في الكوزينة وجا كبير خلع الطابله و double، هذا جانا خطرات كي حطيناه والله ضواها وجات تهبل تاني. هنا البنات، هدية set de table ولا كنت الصراحة شريت غير واحدة بركة، عندها مدة عندها ياس، شريتها ب50,000، من وراها عاودوا جابوهم ب35,000. كي شريتها البنات والله كنت لاباس بها في المحل، غير كي هزيتها وحطيت فوق منها القضية كي روحت الدار لقيتها تحلت كيما هكا. قلت كي نعمل وصفة ولا هكا نصور فوق منها صحن. المهم البنات، هذيك وريت لكم تاع المطلوع، هذيك ب25,000 شريتها. وهدية تاع البيتزا، البيتزا تقدري تعملي فيها les crêpes، ديري فيها اي حاجة، تحليات، اي حاجة. وهدية تاع التاكوس محلوها ما خلوهاش بالواحد. عندي مدة انا شريتهم. تاع البيتزا 55,000، شريت من الكبار، وشريت تاع تاكوس هذيك 35,000، وهدية ب85,000. هدية قلت نحط فيها الفنجان تاع القهوة تاعي وتاع راجلي هكا تاع ورا الفطور تاع رمضان، لا خلانا ربي حيين لا عشنا ان شاء الله. وهذا البلاطو الكبير فيهم كلهم، هذا نقدر نحط فيه التحليات، تحطي فيه service تاع قهوة تاع تاي، كلش يهز ما شاء الله كبير خلا. وشريت منه الخشين من بعد في المحل اللي شريت منه، بعد حطوا في la page باللي جابوا نوعية واحدة اخرى شوية رهيف عليه هكا، رقيق عليه شوية وباقل سومه. هذا البنات شوفوا كيف الحجم تاعو باللي كبير، شريته 180,000. ودوما المغارف تاع كيف كيف قلت خلاها للتحليات تاع رمضان ان شاء الله، تاع محلبي تاع اي حاجة تاع الكريمات وهكا، ب15,000 في ستة. كانوا في ال sachet تاعهم ملعبوا بيهم، كنت مخبيتهم في البلاكار، جبدوهم احمد وايوب والله ما يخليو لي والو. وهادوما يا الزينات تاعي ال carafes هادوما ولا بلارات، جايين الزجاج وبامبو حتى هما كيما الشي هذا كامل. الصراحة البنات كنت نخمم نبدل ال style تاع الكوزينة تاعي. انا دوكا الكوزينة تاعي جاية في ال blanc وال jaune، وعجبني ال jaune ياسر ومضوي لي الحالة. شفتوا تولي الحالة لبرا مغيمه وكآبه وهكا، كي ندخل الكوزينة تاعي كنحس الشمس مشرقة والله العظيم، مريحه ما تصوروش كيفاه، واحد الطاقة ايجابية يعملها داك الاصفر. وما عملتهاش هكاكا، عملتها على بعد شفت هذيك تاع علم الطاقة وشفنا حوايج في ناشونال جيوغرافي وهكا على تاثير اللون الاصفر. صفراء فاقع لونها يسر الناظرين. و les éléments جايين في الحطب هكا باللاتر ومش مصبوغين ما والو. قلت هكا نعمل style هذا يخرج هكا، وفي نفس الوقت نموت على ال rose مش قادرة نحيه. نتوما دبروا عليا البنات. درك البنات نعطيكم السعر تاعهم. الصغيرة خلا ب45,000، اللي اكبر منها ب50، الاخرى ب55، هذه اللي في يدي ب60، والكبيرة خلاه ب70,000. هادي تجي فيها حتى السباغيتي تحطها طويلة خلاها، هديه تجي فيها مقارونه سباغيتي كاملة، والاخرين تحطي فيهم معجنات، تحطي فيهم تحبوا البنات، لوبيا، حمص، عدس، جوز ولوز، الكاوكاو ب55,000. ربي يعينا وخلاص. هذوما البنات les sets de table، هذوما كنت شريتهم في الصيف، عندهم مده، عندهم ياسر les sets de table بيهم ب les sous-tasses. هذوما كل هكا ستة ستة ب20,000. عجبوني، نموت على les couleurs، نموت حاجة فيها ال rose و les couleurs الكل، ما عندي مشكلة مع حتى لون، متصالحه مع الناس الكل، مع الالوان الكل. لهنا البنات هذا حبي، هذا البنات اول مرة نشري service à table كامل بعد 14 سنة زواج باه شريت service à table، والحمد لله وما صرالي والو، ما مت ما والو. وكنت متردة يعني ما رحتش شريت auto، ولا كنت تشوفوني ما جيت نشري له. يعني نوري لكم دركا هنا البنات، رحت تاكدت باللي يتغسل قبل ما نشريه، تاكدت باللي يتغسل في lave-vaisselle. نحلو قدامكم دركا نحكي لكم حكيتو كيف حتى نشريتو. عندي ياسر وانا حابة نشري هذا من سبتمبر، حطوه هكا في les pages هكا، ورحت شفتهم في المحلات لقيتو يتباع 860 الف، فيها 32 pièces. حتى الوقت هذاك البنات كنت هكا نشري، لا وانا ما عنديش طابله، شاريه service à table ما عنديش طابله تاع 6، واحنا ما شاء الله هنا في 7 في العائله. قلت كنت معوله نشري قد اللم به نشري طابله تاع 8 بلايص، هذاك هو ما كانش تاع 7، يا 6 يا 8. المهم البنات وجا رمضان وما تلموليش واني صرفتهم السوارد وربي يعوض ان شاء الله. ملا قلت لكم البنات كي رحت شفته في المحل عجبني، تشوفوه قدامكم ومش هكا الاضاءة فزت عليه شوية. قلت لكم البنات ومن بعد وليت متردة نقول لا بالك نشري حاجة simple خير، ماهيش هكا مرسومه كيما نقولوا. ما عرفتش ولا نستنى حتى نشري طابله كيف حنحطو الطابله تاع الكوزينة تاعي تاع 4 بلايص، انا نجيب لها زوز كراسة من الصاله هكا كي تلمو ايوب ويقعد في حجري. ندمت ولا شريتها تاع 4 كراسة الخطرة الاولى، خاطر قلت جايتني البلاصة تاع الطابله في الكوزينة ما بينات زوز بيبان، الباب اللي ندخل عليه على ال couloir والباب من اللي اللي خرج على la cour. كنا نعمل طابله كبيرة تضياقه كتجي ما بين البيبان هكا. المهم كان فهمتوني. المهم البنات اني نوريكم في les pièces هنا. المهم البنات رحت شفت ال service وما شريتش، بقيت نخمم هكا قلت السمانه الجاية نروح نشريه. كي رجعت السمانه الاخرى ما لقيتوش، تهزوا كل ما بقاوش. قعدت مده طويلة، قولي في ديسمبر هكاكا زادوا جابوه، تبدل السعر تاعو من كانت 860 ولا 950. كي رحت باه نشريه لقيت هكاكا زاد هكا تغششت هكا ما عجبنيش الحال، ورجعت للدار وقعدت هكا نخمم هكا باك نسيت ندخل هكا فيسبوك نشوف la page هكا ونغزر معاه هكا لا نشريه. روح السمانه الاخرى ما نلقاهش يتهز كامل. المهم البنات هم دركا جابوه، وكي رحت باه نشريه مديا معايا 950 هكا، قال لك لا اولا 1300 مليون و300. المهم البنات خزرت معاه قلت ياسر هكا ضربه واحدة من 950 مليون و300 يعني فجاة هكا. هيا روحت انا وماما، ماما قالت لي عجبك اشريه اديه نشريهولك. المهم البنات قلت لها لا ظهرت لي ياسر وعلاه هكا، هي السلعة ماهيش قادرة تدخل من الخارج، هذه السلعة اللي محطوطة هنا في البلاد عاملين رايهم les grossistes يزيدوا كيما يحبوا. المهم البنات روح نسقسي اختي نقول لها واش رايك نديه ولا لا، قالت لي مادامك تسقسي فيا ما كيش مقتنعة بيه ما تشريهش. المهم البنات خممت، روحت الدار انا وماما في دارنا في centre-ville بعد في عنابه. قعدت نخمم، تقول لي هيا نروحوا نديوها قبل ما يجي راجلك يديك، نقولها لا ما نعرف. نقول ندور لاختي تقول لي لا ما تشريهش بالك زادوا بركة كي يقرب رمضان هكا يهبلوا هكا يزيدوا في الاسوام. مال البنات قلت لهم نقول لكم دوك نصلي استخاره. يا اخي يقول لك في الحديث على الاستخارة كانوا الصحابة يصليوا الاستخارة، حتى اللي حيشري نعل حذاء يروح يصلي استخاره قبل ما يشريه. بقاو يغزروا معايا حيرين فيا هكا. دخلت وشت روحي هكا توضيت ولبست خماري وقفت هكا باه نصلي. رجعت لهم قلت لهم واش نقول؟ نقول اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرتك، فأنت تقدر ولا أقدر وأنت علام الغيوب، إن كنت تعلم بأن هذا الأمر خير لي وتسمي حاجتك. قلت لهم واش نقول؟ نقول باه نشري ال service تاع الفلامينغو. وحكموهم بالضحك. عن بالكم ماما كانت واقفة قعدت حكمة كرشها وبالدموع يضحكوا يضحكوا عليا حيموتوا. خسرت معاهم، دخلت والله دخلت عملت النية وصليتها ودعيت كما قال لي خاطري هكا ودرت النية صح، ورحت قلت لا كان وصلت تما. وخاطر قداه المرة كي ننوي راح نشريه صح، نوصل للحانوت ما نلقاهش. قلت كان لقيته او ربي قال لي هذاك هو نشريه، لكن ما لقيتوش هذاك هو ربي مش حبهولي. ملا رحت البنات وشريته، والله البنات راني فرحانة به ياسر ياسر، خاطر قدام مرة نشري حاجة ونندم عليها، ما نعرف هكا حاجة نهبل عليها غير نشراها ونروح بها للدار نندم، نقول وديا تشرا وديا وإن كان عقلي وإن كان. المهم البنات شوفوا البنات يهبل يهبل يهبل. شوفوا فيه 6 صحونة ال plat دوك الكبار خلا، و6 دوما الصغار شوية، فيهم 6 دوما les bols تاع الشوربة، و6 صحونة تاع مرقة، و6 دوما الصحافي الصغار خلاها دوما تاع les sauces تعملي فيها سلطة مشوية ولا حميص ولا هكا. ودي ال soupière بها بالغطا تاعها، هي شوية الغطا تاع ال soupière ما يتحكمش مليح هكا شغل يتخلخل هكا شوية، بصح مليحة عجبتني خلاص. شوفوا قولوا لي نتوما واش رايكم، واش رايكم عملتها مع les sets de table دومكا الاولين ولا دوما؟ نموت على les couleurs، انا نحب نخلط. البنات واش رايكم قولوا لي نتوما. هذه الطابله تاع الصاله عندي، قلت لكم الطابله تاع الكوزينة فيها 4 كراسة، والطابله تاع الصاله تانا هذه فيها 4 تانا كراسة. كي نتلموا كل راني نجيب، كان قعدنا في الصاله نجيب 2 كراسة من الكوزينة نجيبهم هنا، كان قعدنا في الكوزينة نجيب 2 كراسة من الصاله ونتلموا والحمد لله يا ربي. قولي واش رايكم البنات، وانا اللي جا خير مع les sets de table دوما ال simples في ال rose ولا الاخرين دوم تاع الفلامينغو الملونين؟ واش رايكم فيها البنات، ال service يستاهل ولا لا؟ ربي يفرحكم ان شاء الله كيما انا فرحانة، وان شاء الله يا ربي كل وحده متمنيه حاجة ربي يعطيها لها يا ربي. وهدوما البنات les tapis تاع الكوزينة، كنت شريت هديه فيها 2 pièces، بس ما لقيتها ال motif هذا ولا couleur هديه قداه عندي وانا نحوس عليها، لقيتها البنات غير 2 pièces هذوما ب180,000، pourtant يبيعوا تاع 3 pièces ب100,000 بركة. بصح من بعد كي شفت مسيتهم لقيت مش كيف كيف، كي تمسوهم ال qualité مش كيف كيف خلاه. و même تاع البياسه الكبيرة ديك طويلة طويلة ياسر على الاخرين. المهم البنات انا عجبتني وعجبتني جاتني هذه هي الحاجة اللي كنت نحوس عليها. قولوا لي نتوما واش رايكم. اول ما شريتها البنات عملت تنظيف هكا روتينات هكا وصورت وبعت في ال groupe تاع الفيسبوك وفرشتها هكا، كنت فرحانة بها النهار هذاك، ومن بعد لميتها كنت نخباها لرمضان. وهذوما البنات les lampes شريتهم، هذوما اضاءه تجي في la coiffeuse، تجي دايرة على المراية. mais انا ما شريتهمش la coiffeuse، حبيتهم نديرهم تحت les éléments تاع الكوزينة باه يضوي لي سطح العمل، سطح المكتب حنقول، باه كي نولي نصور هكا في وصفات ولا هكا تولي ضاويه الحالة هكا وتجي اضاءه ملاحة وتبان لكم ملاحة ليكم انتوما. شوفوا بصح البنات والله غير تخلعت هنا، انا نشعلهم وتظلام الدنيا ما فهمتش في التصوير بركة، هي صح الضوء تاعهم قوي خلاه روعة، فيها 10 امبولات وب la fiche تاع تريسيتي، وشوفوا تحكموا في الضوء تاعهم كيما تحبوا، انا نطفيهم ويتضوى الحالة في التليفون بركة البنات. هيا قولوا لي نتوما ولا نحطهم في المراية تاع la coiffeuse خير؟ درك انا في عمري 39 سنة داخلة على 40، مازلت فحجة برك على 40، درك نحطهم كيما هكا على المراية نولي الحوايج اللي مش نقدر نشوفها نولي نشوفها، تعطيني إضاءة قاوية، نولي نحسب قداه تجعيدة وولات لي، نولي نحسب قداه الشعرة شيب ناضت لي، يخليها هكا في ستر ربي خير. قلت نحطها في الكوزينة خير، وش هو خايفة أنا نشعل الضوء زيد تظلام في التليفون ما تجيكم في التصوير يروح كلش. درك نشوف البنات كيفاه نديرها. شوفوا البنات كيفاه هنا تقدروا تحكموا في الطول ما بين l'ampoule و l'ampoule كيما تحبوا، ما بين الوحدة والوحدة توصل حتى 35 سنتيمتر. تخيلوا هي فيها 10 صافي توصل حتى 3 مترات ونص هكاكا، ولا تنقصوا فيها كيما تحبوا. دوك نعطيلكم كيفاه نقص فيها. عجبتني خلاص البنات، ادي شريتها 135,000، عندها مدة بالصحة، عندها ياسر. شريت وحدة ليا ووحدة لأختي تجهز في روحها. كيما راكم تشوفوا البنات، ها ندورها كيما هكا تعاود تضياق، نتوما تحكموا فيها كيما تحبوا. وفيها اللصقه ديك double face معاها، كل كعبه معاها لصقه، je crois فيها الزايد، لا لا فيها 10 قد قد. وقولوا لي واش رايكم يا البنات. بالنسبة للمحلات اللي شريت من عندهم البنات، خفت نذكر الاسماء. ما يحبوش ولا حاجة. فقط البنات اللي هنا في عنابه، اي وحده حابة تعرف منين شريت اي حاجة هنا تحط لي في التعليقات، راح نرد عليها. واذا وصلتي معايا حتى اللحظة هذه ما تنسيش تحطي لي j'aime حبيبتي. مع السلامة.